المزمور 22 لإمام المغنيين على أيلة الصبح، مزمور لداود. إلهي إلهي لماذا تركتني بعيدا عن خلاصي عن كلامي زفيري؟ إلهي في النهار أدعو فلا تستجيب، في الليل أدعو فلا هدو لي. وأنت القدوس الجالس بين تسبيحات إسرائيل، عليك اتكل آباؤنا، اتكلوا فنجيتهم، إليك صرخوا فنجوا، عليك اتكلوا فلم يخزوا. أما أنا فدودة لا إنسان، عار عند البشر ومحتقر الشعب، كل الذين يرونني يستهزئون بي، يفغرون الشفاه وينغصون الرأس قائلين اتكلا على الرب فلينجه لينقذه لأنه سر به. لأنك أنت جذبتني من البطن، جعلتني مطمئنا على ثديي أمي، عليك ألقيت من الرحم، من بطن أمي أنت إلهي. لا تتباعد عني لأن الضيق قريب، لأنه لا معين. أحاطت بي سران كثيرة، أقوياء باشان اكتنفتني، فغروا علي أفواههم كأسد مفترس مزمجر، كالماء سكبت، انفصلت كل عظامي، صار قلبي كالشمع قد ذاب في وسط أمعائي، يبست مثل شقفة قوتي، ولصق لساني بحنكي، وإلى تراب الموت تضعني، لأنه قد أحاطت بي كلاب، جماعة من الأشرار اكتنفتني، ثقبوا يدي ورجلي، أحصي كل عظامي، وهم ينظرون ويتفرسون فيا، يقسمون ثيابي بينهم، وعلى لباسي يقترعون. أما أنت يا رب فلا تبعد، يا قوتي أسرع إلى نصرتي، أنقذ من السيف نفسي، من يد الكلب وحيدتي، خلصني من فم الأسد ومن قرون بقر الوحش، استجب لي. أخبر باسمك إخوتي، في وسط الجماعة أسبحك، يا خائف الرب سبحوه، مجدوه يا معشر ذرية يعقوب، واخشوه يا زرع إسرائيل جميعا، لأنه لم يحتقر ولم يرزل مسكنة المسكين، ولم يحجب وجهه عنه، بل عند صراخه إليه استمعا. من قبلك تسبيحي في الجماعة العظيمة، أوفي بنذوري قدام خائفيه، يأكل الودعاء ويشبعون، يسبح الرب طالبوه، تحيا قلوبكم إلى الأبد، تذكروا وترجعوا إلى الرب كل أقاصي الأرض، وتسجدوا قدامك كل قبائل الأمم، لأن للرب الملك وهو المتسلط على الأمم.
أكلا وسجد كل سمين الأرض قدامه يكسو كل من ينحدر إلى التراب ومن لم يحي نفسه. الذرية تتعبد له يخبر عن الرب الجيل الآتي يأتون ويخبرون ببره شعبا سيولد بأنه قد فعلاه.